وهلولو وش راكم تامنوا بلي هاد الخرجه؟ والله غير جاتنا على غفلة، ما كنا موجدين لها والو. عيطت لنا خالتي قالتنا الى الجمعة، يا قلنا وعلاش ما نروحوش ونحو شوية على خاطرنا. alors كيما قلت لكم ما كنا موجدين والو. انا كنت ندير في ال flan يعني للدار، من داري نديرو في moule كبير، mais كي قالتنا قلت علاش ما نديروش في des verrines هكا petites وندوهم معنا في ال glacière. هي هاد التحلية تجي grave بنينه، ماهيش flan، يعني هي فيها ال flan ماهيش flan. المهم نتوما راكم فهمتوا وانا فهمت. شوفوا حكمت 2 مليلتر تاع حليب، درت فيها flan vanille، درت لها مغرفه تاع مايزينا، ودرت لها شوية تاع l'arôme caramel. انا ما نحبش ال goût vanille، نحب الكراميل خير. خليتهم يطيبوا، غلا شوية، عقدت هذيك عقد يعني ال flan، درتهم في هذوك les verrines. ومن بعد الطبقة الثانية كانت الكاطو. شوفوا الكاطو ما كنتش حتفيقوا له كاع بلي كاطو، حايبان تقولشي كيك ولا يجي مشمخ طري، يعني ما كنتش كاع حتفيقوا له بلي كاطو. برك الطبقة الثالثة كي ديروها، يعني ديروا ال flan كيما الطبقة الاولى، mais ديروه دافي باش يشمخنا هذاك الكاطو ويجي شارب. هاد التحلية تاع الفنيانات اللي كي حالتي ما نحبوش الماعن يكثروا علينا. تقدروا ديروا من فوق شوكولا، ديروا كراميل ولا رشه كاكا ولا حاجة شابه خير، mais خلوها تبرد ملاح. شوفوا الطبقات كيفاش خرجوا باينين، ها بال vanille ها بال choco. دوكا نخلوه يبرد. كانوا عندنا عمرناهم برك malgré que رانا خارجين العشية، mais l'écran total تاعي حنديرو. bon الجلابه جاية في الفوشيا والخمار خيرت noir، alors حرت باش ندي بيناتهم. ال déodorant وال brume درتهم في الطوموبيل، ما كفانيش الوقت وخرجت انا الاخرى. ومهم نبيع لكم حاجة على جالكم، خرجت الاخرى ما كفانيش الوقت، كنت حابة ندير لكم ال vlog. المهم هذه هي ولا غير جات هايلة، ضحكنا لعبنا وكلش، البحر في الليل مع اتاي كاوكا واش نحكي لكم. وهذه هي، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. ايا bye.